السلام عليكم ورحمة الله، معكم مغربية. أنا عندي غير واحد ال message للأخوات اللي مشاو بيعاونوا، متطوعات أو فنانات أو. اختي راكي غادية لواحد البلاصة فيها الزلزال، بلاصة فيها الناس ماتوا، الناس فقدوا عائلتهم كلها، الناس باقي تحت الانقاض تيجبدوا فيهم. راكي ماشي غادية للعرس وغاديه مقاده مصوبه واحد اللباس لا يليق بهاد المصاب الجلال. اختي الا كان عندك العزا انت في الدار راكي تتلبسي الجلابه والفولاره ولا العباية والفولاره. وانا لاحظت واحد اللباس غاديين به زعما لا يليق، لا يليق، احتراما لهذوك الناس واحتراما لهذوك البلايص، راه فيهم واحد الحياء عجيب هذوك الناس تاع تما. انا شفت ديري الخير زعما عجبني الحال، ولكن غادي هي الملاحظة ديالي اللي لاحظت. صراحة كاين بزاف كاميرات من العالم، تعرفوا راه كلشي جا صور، على الاقل يديو صوره زوينة على البنات المغرب انايا تا هما في حداد وانهم لابسين لباس محترم. لا حول ولا قوة الا بالله. انا ماشي ضد المعاونات ولا، الله يسهل عليك، الله يتقبل هذاك الشيء اللي درتي، بصح احتراما لهذاك الشيء اللي واقع تما واحتراما للموت، واحد ياخذ الموعظة، ياخذ يدي شي عبره من هذاك الشيء اللي وقع. الله يهدينا ويهديك.